عسلامة. جيسبر راكم كاملة ملاح. اليوم ان شاء الله نديرو اون غوسيت شويه كيما نقولوا اللي يحبوها ولادنا كامل، يحبوها لي جون تاع دوق، اللي هي لي تاكوس. بون انا جو في با دير لي تاكوس، انا راني حندير شاورما بلا فاصون سيريان تاع شاورما سوريه. فوالا دونك للخبز نبداو بالخبز ان شاء الله. خبز تورتيا. نسحقوا الفارينه 500 غرام، 500 غرام تاع لا فارين. نسحقوا زوج مغارف نتاع الزيت، تحب اللي يحب يدير زيت الزيتون يدير زيت الزيتون. نسحقوا الملح ونسحقوا نطموها بالحليب، سورتو با ماشي بالماء باسكو بالماء تيبس. نبداو بسم الله. فوالا نديرو لي 500 غرام، انا وزنتهم هنايا والواحد يقدر يدير ميزلعين. فوالا هنا نجو نديرو زوج مغارف بيان غومبلي، زوج مغارف معمرين مليح تاع الزيت. فوالا زوج مغارف حتى يفيضوا. نديرو شويه الملح، عباكم لا فارين تحب الملح. انا بيرسونيلمون ما نكذبش عليكم، انا هاد لي غوسيت جدد هادو ماشي 100% معاهم، مي اللي عنده دراري يلفو يتبع الوقت. فوالا بسم الله. on n'a pas besoin de pétrin ولا باسكو c'est une pâte ما حاش تعجن بزاف. ندخلوا لها جوست شويه هاد الزيت. c'est une pâte اللي ما فيها ني لا لوفور ني rien du tout. انا اليوم تعمدت ما نديرهاش في لو بيتران باش تعرفوا بلي سي ان تروك كي تري فاسيل. الوغ لو طون نفرحوا ولادنا وليداتنا. انا بيرسونيلمون بنتي نهار ندير هاد لي غوسيت سي لا فيت او فيلاج، نفرحوهم دو طون زون طون، سورتو كو رانا رايحين يبداو الفروض والاختبارات. بسم الله. Alors on leur fait plaisir شويه. on préfère نديروها في الدار ولا نروحو نشروها برا، ما نبناش كيفاش مخدومه à savoir si elle est bonne ولا لا. دونك ولادنا نولفوا لهم ياكلوا ماكله الدار. ما نجروهاش بزاف، نخلوها شويه شاده العجينه، نخلوها شاده شويه روحها. ودوقاو جاي رمضان نقدروا نديروا هذوك لي ميني تورتيا كوم ابيريتيف. نسحقوا هاد الخبز هذايا بالبزاف. فوالا انا نطمها ونولي لكم ان شاء الله. الو ابري 10 مينوت دوقا نشوفوا لا بات تاعنا. هاي ليك هاي ريحت. دوك اون فا لا فاسوني. فوالا شوفوا ما نديروش كاع الزيت، نديرو غير لا فارين. شوفوا شتو قلت لكم قبيله بلي لا بات اسيي تخلوها شويه شاده روحها. فوالا
نجو لهنا نبوليوهم. انا نكمل نبوليهم، نديرهم كامله دي بول ونبداو نحلوهم اونصامبل. دونك اون باراليل نجو نديرو لا مارينات تاعنا. لا مارينات تاعنا نسحقو فيها سوا دو ليسكالوب ولا الدجاج، البلون تاع الدجاج، الصدر تاع الدجاج نديرو. انا درت انفيرون صدر كومبلي. بون كل واحد يدير على حسب لي مونبر تاع لا فامي تاعو. هنا نجي ندير شويه فلفل عكري حار، فوالا انا نحبها حريوره شويه، فوالا سا غوليف لو غو تاني. هنايا هاد ليبيس اللي عنده دو بريفيرونس يديرو، اللي ما عندوش يقدر يبو سون باسي يدير راس الحانوت في بلاصتو، يدير ليبيس سبيسيال بولي، يدير دو كوري، كل واحد وليبيس اللي يحبوا. انا هذا يعني بيسك قلت لكم راني حندير شاورما بلا فاصون تاع سوريا، الوغ راني حندير هذيك السبع بهارات. داكوغ راني حندير لو ميلونج تاع سبع بهارات. فوالا نجيب لا موطارد تاعي نزيدها، ندير une cuillère de moutarde, environ une cuillère et demie de moutarde. Voilà. وندير قطيره تاع الزيت، قطيره تاع الزيت، الملح ما ننساوهش. فوالا وهنا نجو نديرو ان ياغورت ناتور ولا واحد بتي سويس هادوما، نديروه في لا مارينات تاعنا. فوالا هاد لا مارينات دو بريفيرونس توجدوها او موان زوج سوايع الافونس، زوج سوايع الافونس، ولا دو بريفيرونس ديروها لافي كيما انا نحب نديرها في الليل، من غدا نداك نطيبها. هنا باش نجي ندير شويه لا كولور، نعطيلو شويه لا كولور، ندير شويه زعفران، تعرفوا ريحه هذوك السبع بهارات تاع سوريا elles sont top. دوك هنا نجي نغطيها وغدا ان شاء الله نطيبوها اونصومبل مع الخبز. من جهه واحده اخرى نجو نوجدو صلصه الثوميه تاعنا. بون اللي يحب يدير مايونيز يدير مايونيز، مي هاد لو ساندويتش بلوز اكزاكتومون يجيب هاد تشبه للمايونيز ا بوبري، مي الا ان غو لي رولوفي شويه. لهاد الصلصه هادي نسحقو كاس تاع الماء، فوالا نديرو فيه انفيرون 3 كويير تاع لا مايزينا، 3 à 4 كويير. نخلطوهم مليح ثاني يتجمدوا. شتو لا مايزينا كي تسخنوها مع الماء دير شغل كوم سي ال دوفيان جيلاتينوز. حنا نجو نخلوها حتى تولي كوم اون بات، سورتو ما نحبسوش راه تحرك. فوالا نقعدو نحركو فيها.
باسكو سينو تتكبد دير لنا دي غرومو. هنا كنت تشوفوا بدات تتكبد. هاد لانستون هدايا ها شوف شتو كش ولات. هاد لانستون انايا جو ماريتي. فوالا هاد لانستون انا جو ماريتي. نخليها تبرد ونجو نديرو هذيك صلصه الثوميه تاعنا. الوغ باش نديرو صلصه الثوميه تاعنا نسحقو لي غلاصون انفيرون زوج لي غلاصون ولا ثلاثه، ونسحقو زوج سنينات ولا ثلاثه توم. سا ديبون كل واحد واش يحب لو. هي تجي فيها البنت الثوم، بصح كاين اللي يحبها قاصحه وكاين اللي لا. بون انا هنا راني دايره 3 سنينات توم. نسحقو ان بلون دوف ونسحقو هذيك النشا اللي طيبناها من قبيله حطيناها بردت، راهي براتيكمون راهي بارده. فوالا نحطو في ان روبو. نحطو لي غلاصون تاعنا لو بلون دوف. نجو نبداو نحطو بشويه هدايا. نجو نزيدو النشا تاعنا. هاكو تشوفوا فيها ولات شغل كي الجلده. ها هنا نجو نبداو نديرو الزيت. نبداو نديرو اونفيلي الزيت بالفيلي هكا غير بشويه. فوالا انا جي دو شونجي الميكسور. دو بريفيرونس خدموها بالبرا ميكسور. هنا زدت لها الملح. هنا زيدوا لها الملح وصافي. ما تزيدوا لها والو، ني ايبيس ني فلفل كحل ني غيان دو. هاي ليك صلصه الثوميه تاعنا راهي واجده. هاي شوفوا كيفاش تجي شغل اون موس. تجي كوم اون موس ماشي كيما لا مايونيز. دوك نروحو نوجدو لو بولي اللي ماريناه مقبيله. اللي مارينيناه مقبيله نطيبوه اونصامبل ونديرو لي ساندويتش اونصامبل. بون هنا نجو نديرو الزيت. نديرو غير شويه زيت قطيره، جوست قطيره هكذا، باسكو هنايا في لا ماريناد رانا دايرين ديجا الزيت. ونجو نحطو لا ماريناد تاعنا. انا هاد لا ماريناد ما نديرهاش كامل. لا ماريناد تاعنا شغل رايحه تنشوى. جو سوي سور لو كان تسيو هاد الشاورما هذا فاصون، هذا لا فاصون اللي يديروا بها لي ريستو سيريان. هاد لا روسيت عطاها لنا سوري اصلو بسوريا، عنده ان ريستورون عطالنا لا روسيت هادية قبل ما يروح.
فوالا اي اون لا ادابتي عجبتنا بزاف. فوالا هنا نخلوه يطيب بيان. هذا ماشي رايح يتنقلا، راه رايح يتنشوى باسكو ريغاردي ما كاش كامله الزيت. دو بريفيرونس ديروه في مقله ما تلصقش. فوالا دوك نجيو نحلو لاباط تاعنا. لاباط تاعنا يليق نحلوها سمحوا لي. لاباط تاعنا يليق نحلوها فريمون رقيقه باش تنفخ لنا في الطاجين. مي حنايا في لا تورتيا ماشي كيما هذاك خبز لبناني هذا كيفو يتنفخ. نو انا با بيزوان تنفخ، جوست شغل كيما نقولوا طيب شويه سي بون باسكو حتكمل طيابها في لابانياز. هذا خبز رهيف نغادير. كيما نقولوا عاونوا روحكم بلا فارين. دوك نوريكم ابوبخي شحال تحلوها. تقعدوها هكا شويه بيدكم ما تخافوش. فوالا سورتو هاد لي بو باسكو هو كي يجي رقيق يجي خير خفيف. فوالا نحلوها حتى ابوبخي تولي هكا. شوفوا شحال رقيقه انفيرون 1 2 ملم. هنا نجو نجعدوها وين خشينا. فوالا ونجو نحطوها في الطاجين تاعنا. الطاجين قلت لكم يكون سخون فريمون باسكو بالخف طيب. هنا غير تشوفوها تبدا تنشف شويه من الفوق نقلبوها. نجو نقلبوها. نزيدو نقلبوها من دوزيام فوا. هنا كي تبدا تتنفخ ما تخلوهاش تتنفخ باسكو هذا الخبز ما نسحقوهش منفخ، نسحقوه جوست يطيب. هذا ماشي زعما بان ليباني ولا اللي راح نفخسيه. فوالا on la retourne. راكو تشوفوا لو كان ما تقبتهاش تكمل تتنفخ حتى تولي ان بالون. في هاد الاثناء انا نحيها سي بون هكاي طايبه. نحطوها في ان طورشون ونغطيو عليها. فوالا رانا ولينا مور ما قلينا لي فريت. هنا درنا شويه شلاضه، شويه البصل مقطع طريفات صغار، طوماطي شقانه مقطعه اون بوتي دي، لو بولي اللي درناه لي مارينيناه هاولي كاوطاب، صلصه الثوميه تاعنا راهي واجده، الخبز سورتو راهو واجد. شوفوا كيفاش يجي كيما تلوه يعاودها. شوف ما يتعجن ما والو. الوغ انا جو فوز انكوراج باش ديروه في الدار اوليو تروحوا تشروه برا اشاك فوا كي نجو نطوه يترتق. دونك ديروه سيو ديروا هاديه. نبداو دوكا نمونطيو لي ساندويتش تاعنا. نحطو منا هادي على الطرف، نجيبوه نحكمو الوتش اللي ما فيهش بزاف، اللي ماشي خادي يطيب بزاف. فوالا بسم الله. اون فا ميتر صوص الثوميه هادي. لو كونترير تاع التاكوس هدايا شغل تطلوه كامل بهاد لاصوص. فوالا نجي هكا
نديرو شويه لو بولي تاعنا. فوالا نديرو شويه لي فريت، واللي ما يحبش يدير لي فريت ما يديرش، راهو حر. يحب يدير كو دو بولي، يحب يدير غير لا سالاد. فوالا اون ميتر هكذا شويه نتاع لي فريت. نديرو شويه نتاع الشلاضه. هنا في هاد الساندويتش هذا ما كاينيش صوص الجيريان، راني لاهمي حسانه. فوالا نجو لهنايا شوفوا الوسمو تاع الخبز كي نديروه في الدار كيفاش يتنطوى اليز. هذا ماشي كيما التاكوس، ما تطبوهش منه، تطبوه جوست هكذا. انا باش يشدولي باش نوجد كامل لي ساندويتش على ضربه، باش لو طون نوجد كاع لي ساندويتش على ضربه. جو في سا. نجيب اون اسيت. فوالا نزيد نجيب هذه صغيره شويه. بسم الله. ندير لا دوزيام تاعي. بون ابري كيما قلت لكم كل واحد يدير على حساب وليداتو واش ياكلوا. مي انايا جو فوز انكوراج باش تسيو هاد سورتو لي فان ديبيس اللي يحبوا لي زيبيس. دونك هادو سي دي زيبيس هايلين. وكاش مرة تحبوا لا حبيتو ان شاء الله هاد لي زيبيس اوليو نشروهم اون فالي بريباري انصامبل في الدار، باسكو على بالي بلي كي تنشراو شويه غاليين. مي سي فو فولي on les prépare ensemble. فوالا نديرو شويه لي فريت. فوالا ان بو سالاد، شويه لا طوماط ان تو بتي بو، وشويه نتاع البصل. فوالا كي نحكمو الساندويتش تاعنا ما نبليوهش ديريكتومون، سيو نحكموه هكا. فوالا ندخلوش كاين من فوالا في هاد لو مومون هدايا لي ساندويتش تاعنا راهم بريسك واجدين. نروح انا نحطهم في لا بانينوز. اللي ما عندوش بانينوز يا با سوسي يحطهم في طاجين ويعبز عليهم بكاش حاجه ثقيله ولا غير بيدو. لو طون ياخذوا هذوك لا فورم تاع لا فورم هذيك اللي يحبوها الدراري، هذوك لي ديسان هذوك، ونشوفوها في صحن التقديم ان شاء الله. رانا ولينا لو منيو تاعنا راه واجد. لي ساندويتش تاعنا تاع شاورما فاسون سيريان على الطريقه السوريه راهم واجدين، راكم تشوفوا فيهم. صلصه الثوميه راهي قدامكم. انا جلي ديكوري بواحد ليبيس سيريان تاني واسمو السمان اللي يحب لاسيديتي. اون لا اكومباني مع دي فريت مالغري كو هو فيه لي فريت لداخل. وما يليق مع هاد لو منيو غير كاس كوكا. نبقى لي غير نقول لكم بصحتكم وبصحتنا.